هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟ السلام عليكم. مع إنه نظام ويندوز سهل كتير، إلا إنه في بعض الأمور إذا ما فهمناها بطريقة صحيحة فراح نواجه صعوبات ومشاكل كتيرة حتى لو اشتغلنا على الويندوز سنين طويلة. حتى توضح العلاقة بين نظام الويندوز والبرامج والملفات والمجلدات والهارد ديسك اللي بنخزن فيه المعلومات، خلونا نتخيل مصنع كبير في ماكينات بتصنع منتجات كتيرة. جوا المصنع في مستودع كبير بيتخزن فيه كل المنتجات وبتنحفظ جوا صناديق لونها أصفر. المصنع الكبير هو نظام الويندوز، وماكينات التصنيع هي البرامج، والمنتجات هي الملفات، والصناديق الصفراء هي المجلدات، ومستودع التخزين هو الهارد ديسك. بس في حاجة غريبة في مصنع الويندوز، إنه ماكينات التصنيع فيه ما بتشتغل لحالها مشان تصنع لك منتجات. لازم تجيب بنفسك الماكينة على سطح مكتبك مشان تصنع أي منتج جديد أو تعدل على أي منتج قديم، مع إنه مسموح تشتغل على أكثر من ماكينة بنفس الوقت، بس لازم كلهم يكونوا على سطح المكتب. مصنع الويندوز تبعك ممكن يحتاج لاستيراد منتجات جديدة من برا، أو يمكن يحتاج لتصدير بعض المنتجات الموجودة فيه لبرا. مشان هيك لازم تعرف حجم منتجات مستودعك وحجم أي مستودع خارجي حابب تنقل عليه أي منتجات من مصنعك. البايت هي وحدة قياس البيانات في عالم الكمبيوتر اللي ممكن يتخزن فيها إما حرف أو رقم أو رمز. في عالم الكمبيوتر ضروري نعرف مضاعفات البايت، وهي الكيلو، الميجا، والجيجا، والتيرا. الواحد كيلو بايت بيساوي 1000 بايت، والواحد ميجا بايت بيساوي 1000 كيلو بايت، والواحد جيجا بايت بيساوي 1000 ميجا بايت، والواحد تيرا بايت بيساوي 1000 جيجا بايت. مشان نقدر نعرف حجم مستودع التخزين في أي جهاز كمبيوتر، بنروح على الهارد ديسك من خلال هاي الأيقونة، وبنضغط بالزر اليمين من الماوس على أيقونة الهارد ديسك وبنختار الأمر هاد. هون تظهر المساحة المستخدمة والمساحة المتبقية ومجموع المساحة الكلية. نفس الأمر ممكن نستخدمه مع أي ملف أو مجلد في ملفات. فكرة إنه يظهر قائمة فيها أوامر مختلفة في كل مرة بنضغط فيها على الزر اليمين للماوس هي فكرة رائعة. قائمة الأوامر ممكن تتغير بحسب مؤشر الماوس وين موجود. هذا معناته شو هي الأوامر المسموح بتنفيذها في المكان الحالي لمؤشر الماوس. هاي الخاصية راح تساعدك تتعلم شو هي الأوامر اللي ممكن تنفذها في أي مكان من شاشة كمبيوترك. الهارد ديسك الخارجي أو اليو اس بي فلاش ميموري أو الاس دي كارد بأنواعها المختلفة هي من أشهر أنواع المستودعات الخارجية اللي ممكن تنقل أو تنسخ عليها ملفاتك ومجلداتك. أما موبايلك الذكي وباستخدامك الكاميرا الموجودة فيه يعتبر مصدر مهم لملفات الصور والفيديو اللي بتقدر تنقلها بسهولة لكمبيوترك وترتبها في مجلدات خاصة. ضروري تعرف نوعين من الوصلات اللي ممكن تتوصل بكمبيوترك، وهي وصلة اليو اس بي العادية ووصلة اليو اس بي سي الأسرع اللي صارت الوصلة الأكثر انتشاراً. أغلب موبايلات العالم صارت تستخدم وصلة اليو اس بي سي، حتى الآيفون 15 صار يستخدم هاي الوصلة. أحلى ميزة في عالم الكمبيوتر إنك بتقدر تنسخ ملفاتك أكثر من مرة مجانا، وكأنك بتحفظ منتجاتك في أكثر من مستودع بدون أي تكاليف إضافية
خلال ثواني قليلة. كل حياتنا اليومية صارت ملفات في ملفات، لأنه كل ملاحظة بنكتبها بشكل إلكتروني هي عبارة عن ملف، وكل صورة صورناها بأي كاميرا هي عبارة عن ملف، وكل مقطع فيديو فيه ذكريات هو عبارة عن ملف، وكل تسجيل صوتي سجلناه هو عبارة عن ملف، وكل فاتورة إلكترونية استلمناها هي عبارة عن ملف. الكمبيوتر راح يساعدنا في إدارة وحفظ وترتيب ملفات حياتنا، مشان هيك ضروري نفهم بالضبط مفهوم وقواعد الملفات. كل ملف في الكمبيوتر لازم يكون له اسم وعنوان وحجم، بس حاجة تانية ضروري تعرفها إنه كل ملف له نوع الملف بسموه extension، بيتكون بالعادة من 3 حروف باللغة الإنجليزية، بس ممكن يكون النوع حرف أو حرفين أو حتى 4 حروف كحد أقصى. إعدادات نظام ويندوز الافتراضية بتخفي هاي الأحرف مشان ما نحذفها بالغلط، وحتى نظهر امتداد الملفات ندخل إلى برنامج مستكشف الملفات بالضغط بالزر اليمين من الماوس على أيقونة شعار الويندوز، ثم نضغط على هذا الزر، ثم نختار خيارات، ثم هذا الخيار، ثم هذا الخيار. لاحظ إنه لازم يكون في نقطة بين اسم الملف وبين نوعه. أما المجلدات فلا تحتاج أي إضافات. حاليا يوجد مئات الأنواع المختلفة من الملفات اللي عم تتزايد بشكل مستمر مع تزايد البرامج. مستحيل أي إنسان يقدر يحفظ كل أنواع الملفات، بس في أنواع معينة لازم نعرفها. أشهر أنواع الملفات اللي بنتعامل معها بشكل يومي هي ملفات الكتابة أو النص، ملفات الصور، ملفات الصوت، ملفات الفيديو. أشهر أنواع الملفات النصية هو التكست والدوكس والبي دي اف. أشهر أنواع ملفات الصور هي الجي بي جي والبي ان جي. وأشهر أنواع ملفات الصوت هي الام بي 3 والويف. وأشهر أنواع ملفات الفيديو هي الام بي 4 والام بي جي. مستكشف الملفات من أهم برامج نظام الويندوز اللي بتساعد في إدارة الملفات ومعرفة أحجامها والعنوان الفعلي لأي ملف أو مجلد أو برنامج موجود في كمبيوترك. المجلد في عالم الكمبيوتر بيشبه كتير المجلد الحقيقي اللي بنستخدمه في حياتنا، بس الفرق بينهم إن المجلد الفاضي في الكمبيوتر ما بيكون له أي وزن أو حجم. الهدف الأساسي من المجلد إنه يسهل علينا ترتيب الملفات وتنظيمها. حتى البرنامج الواحد بيكون فيه أكثر من مجلد يرتب الملفات الموجودة جواته. فرق تاني بين المجلدات والملفات إنه المجلد ما إله نوع معين، بينما الملفات لازم يكون إلها نوع. سطح المكتب هو أول شيء بتشوفه من نظام الويندوز لما تشغل كمبيوترك، وعلى سطح المكتب بتلاقي بعض الملفات والمجلدات مع سلة المحذوفات. الهدف من سلة المحذوفات إنك ترمي فيها أي ملفات أو مجلدات ما بتحتاجها بشكل مؤقت، وإذا حبيت ترجع أي ملف بعده موجود فيها تقدر ترجعه بسهولة. بس إذا تأكدت إنك مش بحاجة للي حذفته تقدر تفضيها بكل سهولة باختيار هذا الأمر. تحت سطح المكتب بتلاقي شريط المهام اللي بيساعدك تتنقل بين البرامج اللي عم تشتغل عليها، وعلى شريط المهام بنشوف الوقت والتاريخ الحالي مع بعض الأيقونات. كثير من الناس تتمنى تلغي أي خطوة أو أكثر سوتها بالغلط، بس للأسف هذا أمر مستحيل. في نظام ويندوز الحياة أفضل بكثير من هيك. أي أمر سويته بالغلط تقدر تلغيه بالضغط على الزرين كنترول وزد، وإذا حبيت
ترجع للأمر اللي لغيته، بتضغط الزرين كنترول وواي. هذه الميزة في نظام ويندوز رائعة ومفيدة للتعلم، وتعطيك الثقة في إنك ما تخاف إذا سويت أي إشي خطأ. حتى لا يكون هذا المقطع طويل زيادة عن اللزوم، خلونا ننهي هذا الفيديو لهون، بس أوعدكم بالمزيد إن شاء الله في مقاطع الفيديو القادمة. والسلام عليكم.